ندير لكم واحد ال critique هكذا، ماذا بيا نقولها لكم صراحة. مركزين ياسر على النساء يا اخي، انتم مش بيكم. هذو فنانات الشيخ هذو. على العموم فلا باس، ولكن نشوف صردتوها كل نساء. جاوبني على الاسئلة نتاعي واضحه. ملاح ملاح الشيخ هذو، والله غير ملاح الشيخ. شو اللي يقول؟ ممثلات وهذو عندهم شهرة كبيرة هذو. فنانات. دوك انا نسالك واحد ال question صغيرة هكذا، ماذا بك ال répondage تاعها يكون تسمى تاعها ترجع ليه. ايه. شوف وين دلال مثلا، احنا كي نديرو قرطاج هذا، واش من نتيجة احنا رايحين نقدموها للشعب؟ هاي وين راهي احنا؟ إيه، هذا مش كرنفال الشيخ، هذا راه festival كبير، مهرجان عالمي ودولي. رايحين احنا نبدروا هذا الجناس باش كل يشوفونا ويسمعوا بالدشرة تاعنا، وكي يسمعوا بنا يسمعوا بالسي مخلوف البومباردي. ها وتقول لي انت تطلع بيك وتشيع ومسموع في العالم وكل يفيقوا بك. بعد بهذا النية هذه فبس هكذا باه الاجداس يعودوا هما يقيلوا منا ويعودوا يعاندونا في كل مسألة، باه نعطوا للناس طريق الاجداد باه هما يعودوا كوبيو علينا احنا. مثلا يقول لك هات التطور وين راح، ها العلم وين راح، فهمت؟ خاطر هما نقول لك صح، انا باه يعودوا باه يلعبونا الجناس هنا لازم نجروا، لازم نوضوا بكري، خاطر حنا فتناهم حقيقة. لكن نديروا هذه الافلام هذه صافي يدير حنا وصلنا. نشوف لك نعست. نتحدث هنا، ماذا بنا الانسان يركز ال concentration تاعو عندي انا، على خاطر مصير نتاع شعب قاعدين هنا نتحدثوا عليه.